إذن بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إخوة الطلبة والطالبات، مرحبا بكم في هذا الكور هذا ديال سلسلة إن شاء الله اللي نحاولوا نديروا واحد إطلالة سريعة على الكور ديال الفونستيك. الكور ديال الفونستيك الموديل 23 كما كتشوفوا في الصورة. لي زوبجيكتيف ديالو connaître et comprendre les bases générales de la classification zoologique et le but de son utilisation ainsi que les différentes méthodes de la biosystématique. Apprendre à reconnaître les caractères morphologiques des principaux groupes zoologiques actuels. Donc هادو هما les deux buts ديال هاد الموديل هذا ديال الفونستيك. بطبيعة الحال غنحاولوا ان شاء الله على مدى يعني واحد المجموعة ديال لي فيديو نتعرفوا على كل امبرونشمون، وكل امبرونشمون نخصو ليها واحد الفيديو باش نمروا ان شاء الله مرورا سريعا على اساس انه تكون عندنا واحد الاطلاله عامه على هاد لي زومبرونشمون باش تعاوننا في البريباراسيون. دونك على بركه الله. اذا comme introduction, à première vue, le monde animal apparaît très diversifié et hétérogène, ce qui pose un grand défi pour l'amateur qui veut décrire de façon simple l'énorme règne animal. Cette grande diversité a conduit l'homme à réaliser des classements tout d'abord sur des critères d'utilité, comestibles, dangereux, puis dans le but de retrouver de l'ordre dans la nature. Donc كاين واحد الديفرسيتي، كاين واحد لي تيروجين في la reine animale. Donc face à cette problématique, l'homme خاصو واحد الطريقه باش يدير الكلاسمون ولا يدير دي كلاسيفيكاسيون ديال هاد لي غران زولوجيك، ديال لي غران جروب زولوجيك. دونك خاصو واحد الطريقه. دونك كارل ليني فهو واحد العالم سويدي اقترح هذا السيستيم ديال اللي خدامين به دابا، هذا السيستيم ديال لي بواط. يعني كاين مثلا اسبيس داخل في جون، داخل فاميلي، داخل فلور، داخل هذا السيستيم ديال لي بواط اقترحه كارل ليني اللي هو واحد العالم سويدي، وهو عالم يعني على حسب ويكيبيديا هو رائد علم التصنيف الحديث، ويعتبر أحد آباء علم التبيؤ. ألف كتاب النظام الطبيعي سيستيم ناتوريل الذي وضع فيه أسس التصنيف العلمي الحديث، فهو أول من وضع نظام التسمية الثنائية. إذا كارل ليني هو اللي اقترح ديال هذا السيستيم ديال لي بوت كما قلت. مثلا هنا مثال ديال ان شا، لا غين انيمال، لومبرونشمون ديال لي كورد اللي نتعرفوا عليها من بعد، لو سوزومبرونشمون ديال لي فيرتيبري، الكلاس ديال لي ماميفير، لوردر ديال لي كارنيفور، اللاواحم ولا اللاحمات باش كيقول لهم بالعربيه. اذا هذا هو بشكل مختصر جدا، هذا هو السيستيم ولا التعريف ديال السيستيم ليني اللي اقترحه العالم السويدي كارل ليني. Donc le code de phonistique se constitue de deux parties, invertébrés ou les vertébrés. غنبداو بالاول بلي انفيرتيبري، نتعرفوا على لي زومبرونشمون اللي فيهم. اذا كما كتشوفوا في الديابو عندنا لوغين انيمال عندو كيتجزء من دو جروب كبار، هما لي بروتوزوير والميتازوير. البروتوزوير هما الوحيدات الخليه ولا الاوليات ولا كيقولوا هكا بالعربيه، بزاف ديال المصطلحات الترجمه. لي ميتازوير يعني كيتكونوا من خليه واحده، لي ميتازوير هما اللي كيتكونوا من خليتين فاكثر، هما اللي ماشي وحيده الخليه. وبالتالي لي بروتوزوير عندنا فيهم واحد لومبرونشمون واحده هما ديال لي بروتوزوير، وفيها 5 ديال زومبرونشمون نتعرفوا عليهم حاليا، نتعرفوا عليهم من بعد قليل. لي ميتازوير فيهم لي ميتازوير ديال البلاستيك اللي فيهم ليكتوديرم ولوندوديرم، والميتازوير تريبل بلاستيك اللي فيهم لوندوديرم وليكتوديرم والميزوديرم. هاد تريبل بلاستيك فيهم عاوتاني لي زاسيلومات، لي بسودوسيلومات اي لي سيلومات. لي زاسيلومات هما كالاتي: لي زاسيلومات هما هذا هو ليكتوديرم، هذا هو لوندوديرم، هذا هو الميزوديرم. بالنسبه لي زاسيلومات ما كايناش واحد الكافيتي بين لوندوديرم والميزوديرم، ما كايناش الكافيتي. بالنسبه للبسودوسيلومات كاينه واحد الكافيتي كامله هي على هذا الشكل، فيهم هذا فيهم البلاتيلمنت
النيماتيلمنت عفوا، يعني هذوك ديال ها هما لي بسودوسيلومات النيماتيلمنت الاسطوانيه، غون يعني الديدان الاسطوانيه اذا كانت الترجمه صحيحه. الثالث الجروب الثالث للسيلومات كاينه واحد الكافيتي، كاين واحد الجسر هنا، واحد البون بين هنا كما كتشوفوا في الصوره. بالتالي هذا هو الفرق بين لي زاسيلومات والبسودوسيلومات والسيلومات. السيلومات فيهم لي موليسك، لي زاناليز، لي ارثروبود، لي زيكينوديرم، لي كورد، هادو كاملين هادو فيهم نيماتيلمنت. هادو فيهم البلاتيلمنت، فلات يعني بلا، معفطين ولا مضغوط عليهم، ما عرفت كيفاش نقولها، ولكن فلات يعني بلاتيلمنت. هادو النيماتيلمنت هادو فيهم بزاف كما كتشوفوا الان، كما كتشوفوا في الديابو. لي السيلومات عندنا ثلاثه، و السيلومات السيلومات عفوا لي السيلومات عندنا بزاف ديال لي زومبرونشمون. السيلومات عندنا وحده، لي السيلومات عندنا وحده بلاتيلمنت. دونك في الاخير لي زاسيلومات عاوتاني كينقسموا لواحد دو جروب، لي بروتوستوميان و دي توروستوميان. لي بروتوستوميان هما اللي عندهم اللي كتشكل لابوش هي الاولى، ستوميان هي لابوش عاد لانوس. دي توروستوميان العكس، كتشكل لانوس عاد لابوش. دونك هادو هما كاملين لي زانفيرتيبري من هنا تال لي زيكينوديرم، هادو اللي كيتسموا لي زانفيرتيبري. من بعد كندخلوا عاوتاني في لي كورد، داخلين فيهم عاوتاني هادو لي زوكوديل، سيفلوكوديل، لي فيرتيبري. هادو زعما الحبليات. لي كورد هو الحبل اللي بدا كيتشكل عليهم الحبل. هاد الحبل هو اللي غيكون من بعد العمود الفقري، لان لي زانفيرتيبري هما ما عندهمش العمود الفقري، ولي فيرتيبري عندهم كيتسموا الفقاريات ولا عندهم العمود الفقري. لي فيرتيبري عندهم عمود فقري كامل، لي سيفالوكورد ولي زوكورد ولي كورد، يعني هادو بدا كيتشكل عندهم واحد البنيه الاوليه ديال العمود الفقري. داكشي علاش كيقولوا لي كورد الحبليات. هنا ولينا كنهضروا على العمود الفقري كامل. بالتالي هذا هو بتصنيع بخلاصه عاجله، بخلاصه يعني اون جينيرال، هذا هو التصنيف ديال الانيمال. ندخلوا في لومبرونشمون ديال لي بروتوزوير، شعبات وحيدات الخليه ولا الاوليات. هادو سو سون دي اورغانيزم ا افينيتي انيمال كونستروي sur le type cellulaire mobile au moins à un stade de leur vie. يعني عندهم على الاقل في واحد الصد ديال الفي ديالهم كيكونوا موبيل. السيستيم ديال النيوتريسيون ديالهم ايتيروتروف، اوسموتروف وفاغوتروف. بالنسبه للفاغوتروف هو البلعامه كما كتشاهدوا الان، لي زاميب هو البلعامه. وبالنسبه للوسموتروف هو واحد المود d'alimentation qui consiste à se nourrir à partir de substances dissoutes. La nutrition des organismes osmotrophes est assurée par échange transmembranien. يعني كاين واحد l'échange transmembranien, c'est-à-dire par diffusion d'ions ou de petites molécules à travers de la membrane cytoplasmique. يعني واحد هاد l'osmotrophie هذا واحد السيستيم ديال كيعتمد ديال النيوتريسيون كيعتمدوا عليه بزاف لي ميكرو اورغانيزم، فيه واحد ليشانج ديال ترانسممبراني. اذا هاد لي بروتوزوير se multiplient par mitose et recourent à un moment de leur cycle à la reproduction sexuée. Elles peuvent être libres, symbiotes ou parasites. libre حر، سامبيوت هذا كيتضامن مع شي واحد في تضامني بحال هكا. بارازيت هو التطفل، كيتطفل على الاخر من اجل النيوتريسيون ديالو. بالنسبه لي سوزون برونشمون عندنا 5 ديال لي سوزون برونشمون: لي ريزوبود، لي فلاجولي، لي سبوروزوير، لي اكتينوبود، لي انفوزوار. لي ريزوبود هذا كوني سو لو نون d'amibes، هادو كيقولوا لهم الاميبات. Ce sont des animaux qui se déplacent et se nourrissent par des expansions cytoplasmiques appelées pseudopodes. عندهم لي pseudopodes. لي فلاجولي هذا غير من السميه ديالهم راه كاين واحد الفلاجيل. هذا بروتوزوير possédant au cours de leur vie végétative un ou plusieurs flagelles à rôle locomoteur ديال الحركه، الدور ديال الحركه. ثم لي سبوروزوير هادو ما عندهمش لو موين دو لوكوموسيون، ما كاينش ni cili ni flagelle. Parasite intracellulaire obligatoire des globules rouges.
ou des cellules épithéliales de l'intestin des vertébrés et invertébrés. هذا كيضرب les invertébrés parasites les invertébrés ou les vertébrés بجوج تطفي. Sous embranchement actinopode protozoaire de stricto rayonné. stricto rayonné هي على هذا الشكل، هذه هي stricto rayonné. عندنا بزاف ديال محور التماثل شي حاجه بحال هكا. Possédant des pseudopodes fins et rayonnants et des exopodes rigides et rayonnants. هادو عندهم pseudopodes fins et exopodes rigides. Les infusoires protozoaires vivants en eau douce ou salée, libres pour la plupart possédant des cils au moins pendant une phase de leur vie. Sous le branchement الأولى connus sous le nom d'amibes كما قلنا, ce sont des animaux qui se déplacent, se nourrissent par des expansions cytoplasmiques appelées pseudopodes. عندنا 3 classes. الكلاس ديال لي جيمنوموبيان والتيكاموبيان والفورامينيفير. هاد لي جيمنوموبيان كيقولوا لهم لي زاميب نو. الكوا دي فلويونس هذا ليبر دون لا تير humide. بالنسبه للكلاس الثانيه تيكاموبيان دي فلوجيا ليبر دون لي زو دوس دو بريفيرونس اسيد توربيير موس humide. يعني هذا كيكون في المستنقعات بزاف. ليبر دون لي زو دوس دو بريفيرونس اسيد. مثلا كاين المثال ديال المستنقعات توربيير. المثال الاول هو ديفلوجيا. المثال الثاني هو ارسيلا ليبر دون لي زو دوس دو بريفيرونس اسيد. بحال كما قلنا على ديفلوجيا كنقولوا على ارسيلا حتى هو كيكون في المستنقعات. الكلاس الثالثه هي ديال الفورامينيفير. هاد الفورامينيفير هما سو سون دي ريزوبود اكسكلوزيفمون مارين protégés par un kyste calcaire ou chitineux, une ou pluriculaire percé d'un ou plusieurs orifices par où sortent les pseudopodes. Globurgina هو المثال ديالها. foraminifère à tiges légers formant partie du plancton. Après leur mort, les testes s'accumulent et formant les bœufs à foraminifères. بالنسبة للبلانكتون هادو كيتشكلوا واحد الجزء من يعتبروا من لي بلانكتون. هاد لي بلانكتون هادو هي مجموعة من الكائنات الحية التي تعيش في المياه العذبة. هي كتكون معلقة، يعني ما كتقدرش تتحرك، ما كتقدرش، غير قادرة على السباحة ضد التيار. دونك اغلبيه كتشكل واحد يعني الغذاء رئيسي لبزاف ديال الانواع اللي كتكون في المياه. بالتالي من المزيد من المعلومات راه كاين واحد المقال العوالق والبلانكتون في الويكيبيديا ممكن ترجعوا ليه. اذا عندنا كما قلت عندنا الكلاس اللي جيمنوموبيان، عندنا الكواس ديفلونوس في المثال ديالها، عندنا الكلاس تيكاموبيان ديفلوجيا وارسيلا، وعندنا الفورامينيفير Globurgina. اي فوالا. عندنا سوزوبروشمون الثانيه ديال الفلاجيلي. هادو قلنا غير من السميه ديالهم راه كاين ان عندهم لي فلاجيل، عندهم بزاف بليزيور فلاجيل اغول لوكوموتور. الكلاس الاولى عندنا الكلاس 3 ديال الكلاس البروتومونادين، الميتامونادين، لي زوبالين. غير بالنسبه لي فلاجيل هذا عنده واحد الفلاجيل، هذا عنده شويه يعني بليزيور، هذا عنده بزاف ديال لي فلاجيل. وهذا طاي موين، هذا طاي grand taille. Donc le protomonadine trypanosomogamibien, parasite responsable de la maladie du semis qui sévit les منتشر في افريقيا tropicale et équatoriale transmise par la mouche tsetse. هذا راه تشوفوا مازال في تي دي ديال لي بارازيتولوجي. ثم الكلاس الثانية الميتامونادين ذو فلاجولي دو تاي موين pourvu de plusieurs flagelles et un ou deux noyaux. عنده بزاف ديال الفلاجيل وعنده وحده ولا جوج ديال النوايات. المثال الأول تريكونيمفا vit en symbiose dans le rectum des termites où il digère le bois grâce à une cellulase. كيكون في هذا الشيء ديال النمل، الركتوم ديال النمل كيكون في الركتوم ديال، المهم هذا هو الموكلي ديال هذا الترميت.
de symbiose dans le rectum des termites. المثال الثاني تراكمونا بارازيت انتستينال او دي فوا جينيتال chez l'homme. هذا هو المثال الثاني ديال الميتامونادين. ثم المثال الكلاس الثالثة الكلاس ديال لي زوبالين. الكلاس ديال لي زوبالين زوفلاجولي de grande taille pourvu de très nombreux flagelles et un très nombreux noyaux. هذا عنده وحده ولا جوج ديال النوايو. هذا عنده très nombreux noyaux. هذا ان taille moyen هذا grande taille زوبالين. المثال اوبالينا غاناريوم بارازيت كيتعطى بزاف لي زيكزامان. هادو اوبالينا غاناريوم بارازيت انتستينال دي فيرتيبري ا سون فروا غرونوي كارابود. هذا كيضرب لي هادوك اللي عندهم الدم البارد بحال الضفادع اكسترا. كيتعطى بزاف لي زيكزامان كما قلت. يعني عندنا 3 كلاس البروتومونادين الميتامونادين لي زوبالين في السوزومبروشمون ديال الفلاجيلي. السوزومبروشمون الثالثه ديال لي سبوروزوير protozoaires dépourvus de moyens de locomotion. هادو ما عندهمش لا flagelle. Parasites intracellulaires obligatoires des globules rouges des cellules épithéliales de l'intestin des vertébrés et invertébrés. هذا كيضرب لي زانفيرتيبري وكيضرب لي زانفيرتيبري بجوج. عندنا دو جونر دو كلاس. عندنا الكلاس الكوسيديومورف sporozoaires de forme arrondie de taille moyenne ou petite, Plasmodium falciparum, responsable de paludisme au malaria chez l'homme. هذا حتى واحد عندنا في TD. الكلاس الثانية الغيغانومورف sporozoaires de forme allongée de taille relativement grande. عنده واحد taille grande. parasite d'invertébrés. هذا كيضرب على لي زانفيرتيبري متخصص في لي زانفيرتيبري. مينوسبورا بوليكانتاتا parasite intestinal des larves de donate. هذا بارازيت كيضرب بارازيت انتستينال ديال اليرقات ديال اليعسوبيات هو كما كتشاهدوا في الصوره. يعني هذا مينوسبورا بوليكونتاتا كيضرب لي لارف دو دونات. دونك عندنا جوج ديال لي كلاس كوسيديومورف اي غريغارينومورف. سوزوبرونشمون الرابعه لي زاكتينوبود le protozoaire de structure rayonnée possédant des pseudopodes fins et rayonnés des exopodes rigides. Pseudopodes fins et exopodes rigides. Les acanthères, actinopodes marins possédant un squelette non siliceux, Acanthometra forme marin pélagique planctonique. إذا هذا عنده واحد سكوليت نون سيليسيوز. هذا عنده actinopode marin radiolaire, actinopode marin à squelette siliceux, un squelette non silicieux, un squelette silicieux, radiolaire. Radiolaria, marin pélagique, planctonique, les tistes faucillés formant des pierres précisieuses. يعني هاد les tistes ديالهم القواقع ديالهم اللي كيكونوا فوسيليزي كيشكلوا واحد الأحجار أحجار ثمينة بحال لي غاديولاريت ولا الجاسب هذا لي غاديولير بحال هادو واحد الاحجار اللي هما ثمينه ان روش سيديمونتير. راه كاين في ويكيبيديا لو جاسب حتى هو ان روش سيديمونتير. هادو واللي كيشكلوهم لينا لي تيست ديال هادو لي تيست لي فوسيليزي ديال لي غاديولاريا. ثم الكلاس الثالثة les héliozoaires d'Ulsaceae possédant un squelette siliceux ou chitineux. بالنسبة للسيليس هو كنت شرط ليه هنا سيليس لا فورم ناتوريل دو ديوكسيد دو سيليوم. هذا هو السيليس SiO2. راه كاين لو سيليس existe à l'état libre sous différentes formes cristallines. هذا هو كاين واحد المقال في الويكيبيديا اللي بغا يتعرف عليه اكثر. النوع actinophéris vit dans l'eau douce et dans la mer. يعني عندنا في les actinopodes عندنا les acanthères Acanthometra, les radiolaria, les héliozoaires actinophéris. Sous embranchement الأخيرة les infusoires protozoaires vivant en eau douce ou salée libre pour la plupart possédant des ciliés au moins pendant une phase de leur vie.
عندنا لي سيليي بروتوزوير دو غران تاي سو ديبلاس بار دي سيلي فيبراتيل، يعني عند واحد لي سيلي كتهتز لي فيبراتيل بوسيدون دو نوايو ماكرونيكليو ا رول فيجيتاتيف اي ميكرونيكليو ا رول ريبرودكتور. هنا خصنا ننتبهوا لان بعض الخطرات في ليكزامان كيعطينا مثلا في الكيو سي ام كيعطينا مثلا كيقول لك لي سيلي عنده جوج ديال لي نوايو ماكرونيكليو ا رول، كيقلبهم لك هنا رول ريبرودكتور اي ميكرونيكليو ا رول فيجيتاتيف. العكس الماكرو هو الغول فيجيتاتيف، الميكرو هو الغول ريبرودكتور. دونك خصنا ننتبهوا لهاد الجزئيه لان كتعطى حتى هي بزاف في ليكزامان. المثال باراميسيوم كوداتوم باراميسيي دول ساكيكول، هذا كيكون في المياه العذبه، اذا الكلاس الثانيه لي زاسينيسيان هادو جون ليبر اي بورفو دورغان دو لوكوموسيون، حتى هما ما عندهمش لي زورغان دو لوكوموسيون ادولت فيكسي موني دو ساسوار لي زاسينيتا. هذا هو الكلاس الاخيره، هذه هي السوبروشون كذلك الاخيره. اذا من اجل تكون عندنا واحد الاستفاده اكثر قررت ندير لي زيكزامانات القدام ناخذ منهم الاسئله اللي مرتبطين بهاد لومبرونشمون. كمثال هنا واحد الكي ام، بطبيعه الحال لي زيكزامان اغلبيه لي زيكزامان اللي كيكونوا عندنا راه الكي سي ام. اغسيله مثلا، اغسيله في libre dans les eaux douces acides appartient à la classe des Tecamobien. Tecamobien هادو كاينين في أغسلة يعني كاينين في لي ريزوبود libre dans les eaux douces de préférence acide chauvière mousse humide، يعني كاينين عندنا في لي ريزوبود. اذا الكيستيون الاولى اغسله هو كيكون في لي زو دوس اسيد ابارتيان لا كلاس ديال التيكاموبيان اللي داخلين في لي ريزوبود. لي بروتوزوير اورغانيزم inusulaire hétérotrophe eucaryote libre ou parasite. Les flageolets sont des espèces parasites en symbiose, se reproduisent par voie sexuée et asexuée. Les sporozoaires parasites intestinales obligatoires كيضرب لي فيرتيبري لي انفيرتيبري. هذا واحد هاد الكيستيون هذا درت ليه هذا الاطار لان في لي ريزوبود ما كاين هنا كوني سو لو نون دامي، بهذه المعلومه شرنا ليها، ولكن ما شرناش لي لونتاميبيا ايسوليتيكا اي لا سول باثوجين. هاد لونتاميبيا ما شفناش في لي ريزوبود. ربما هاد الكور اللي حطت الاستاذه في السيت ربما ما شارش هاد الديابو هذا ما فيهش لونتاميبيا ايسوليتيكا. المهم عقلوا عليها ان لي ريزوبود راه كاين لي اونتاميبيا ايسوليتيكا اي لا سول باثوجين. هي واحد السؤال عاوتاني تكرر في واحد ليكزامان اخر، اونتاميبيا ايسوليتيكا سي لا سول فورم باثوجين دي زاميب. دونك هذه هي المعلومه اللي خصنا نعقلوا عليها، انه بوحدو هو الفورم ديال البروتوجين ديال لي زاميب، سواء تعطانا هنا ولا تعطانا كوم بحال هذا السؤال هذا مباشر، ولا تعطانا بطريقه غير مباشره خصنا نجاوبوا عليه. لي انفيزوار سو برودويز بار فوا سيكسويي ا سيكسويي بحال لي فلاجولي حتى هو عنده فوا سيكسويي possédant deux noyaux. Les amibes se nourrissent par phagocytose ou par osmose, se déplacent et se nourrissent par des pseudopodes Adeoveina. Trichomona parasite des voies génitales chez l'homme, Trichomona parasite intestinal chez l'homme. Opalina ranarium, parasite intestinal des vertébrés à sang froid, les grenouilles, etc. et le carapode. Zooflagellé de grande taille. إذا إلى هنا كنجي على نهاية هذا الكور هذا. نتمنى أن تكونوا يعني استفدتوا ولو القليل. هذا هو اللي في جهدنا، من كان من توفيق فمن الله، ومن كان من نقص أو ضعف أو وهذا فمني ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.